السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعينا على قناتنا الحدث تي في. تحية طيبة للجميع وتحية طيبة لكل متابعينا عبر تراب الوطن. إذا مشاهدينا الكرام، ترتقب مصلحة الأرصاد الجوية خلال يوم الأربعاء الموافق 10 من جانفي 2024 اضطراب جوي جد قوي بإذن الله، محمل بتساقط أمطار جد غزيرة بكمية ترتقب تصل أو تتعدى 70 ملم محليا، والتي ستميز أغلب الولايات الشمالية بداية بالولايات الشمالية الغربية لتنتقل بعدها إلى الولايات الشمالية الوسطى والشرقية. كما سيكون هذا الاضطراب محمل بتساقط الثلوج على أغلب المرتفعات الداخلية التي يتراوح علوها ما بين 700 إلى 900 متر، وهذا ابتداء من ليلة الثلاثاء إلى غاية أمسية يوم الأربعاء بإذن الله. بداية بالولايات المعنية بتساقط الأمطار خلال ليلة اليوم الثلاثاء هي كل من ولاية تلمسان، عين تيموشنت، وهران، مستغانم، غيليزان، معسكر، سيدي بلعباس، وكذلك كل من ولاية تيار، تيسمسيلت، شلف، عين دفلة، المدية، البليدة، تيبازا، الجزائر العاصمة، وولاية بومرداس. أما بداية من فجر يوم الأربعاء فستشمل هذه الأمطار كل من ولاية تيزي وزو، البويرة، عين وسارة، المسيلة، برج بوعريري، سطيف، ميلا، قسنطينة، قالمة، وولاية سوقهراس. كما ستكون هنالك بعض الأمطار المتفرقة بإذن الله، والتي ستميز كل من ولاية باتنا، باريكا، بسكرة، وولاية الجلفة. كما ستكون ثلوج حاضرة بإذن الله على المرتفعات التي تراوح علوها ما بين 700 إلى 900 متر، وهذا ابتداء من فجر يوم الأربعاء بإذن الله، والتي ستميز كل من عين وسارة، المسيلة، جنوب ولاية البويرة، برج بوعريري، سطيف، قسنطينة، وكذلك مرتفعات ولاية قالمة، سوقهراس، خنشلة، باتنا، وكذلك مرتفعات ولاية المدية، تيسمسيلت، ومرتفعات ولاية تيارت.